إذن بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين. أما بعد، فالدرس ديالنا اليوم هو تلخيص ديال الترموديناميك اس ان فيزياء أو كيمياء. هاد التلخيص دارتو لينا السيدة القاضي خديجة ولحتو لينا. إذن غنبداو على بركة الله. إذا أول حاجة درتها هي التعريف ديال الترموديناميك. الترموديناميك عندنا الكلمة الأولى هي التيرمو، والكلمة الثانية هي الديناميك. تيرمو إشارة للحرارة أو التمبيراتور، والحرارة هي الشالور اللي كنرمزو ليها بكيو في هاد الوحدة، وبالإضافة إلى الديناميك وهي الحركة واللي كنرمزو ليها بالشغل أو دبليو، والوحدة ديالها هي الجول بجوجهم، الجول والجول. وهاد الجوج غنكتشفو من بعد لأنه إلا جمعتيهم غيعطيوك إنرجي انتيغ كنرمزو ليها ب إي. إذن نبداو على بركة الله. دابا عندك واحد السيستيم. السيستيم هو نظام كيحتوي على مجموعة من المميزات ديالو. مثلا حنا عندنا مميزات، مثلا عندنا واحد الغاز غيكون عنده بريسيون ديالو، فوليوم ديالو، طومبيراتور ديالو، او اي جسم اخر غيكون عنده بريسيون ديالو، فوليوم ديالو، وطومبيراتور ديالو. وهذا الجسم غيكون اما في ثلاث الحالات، او هذا السيستيم غيكون في ثلاث الحالات. يا سيستيم اوفيرت، الدولة اوفيرت يعني مفتوح. شنو معنات مفتوح؟ معناتها انه يمكن ليه تبادل المادة مكونات جزيئات معنى اخر، والطاقة اللي عبارة عن شالور وشغل بجوج بيهم مع ميليو اكستيريور. ميليو اكستيريور هو المحيط الخارجي به، عنده محيط خارجي. ثم عندك سيستيم فيرمي يعني مغلق، بحال هذا دابا الكاس هو مفتوح كيخرج منه المادة والحرارة حتى هي. أما هذا فهو مغلق ما كتخرجش منه المادة، ولكن قابل إلا حطيت دابا كاس حداه هكا فغتبادلو بيناتهم الحرارة، يعني هذا مفيش ترانسفورماسيون ديال الماتير. أما هذا الآخر وهو تقريبا مستحيل، وكيضربوا به مثال أنه الكون يونيفير. الكون مثلا ما عندوش وسط خارجي، ولكن كل حاجة أخرى عندها وسط خارجي ديالها. إذن إيزولي يعني ما عندوش وسط خارجي أو معزول، يعني هذا ما كيتبادلش لا حرارة ولا ماتير، حتى حاجة ما كتبدلهاش مع الوسط الخارجي ديالو. إذا يمكن لك تمثلهم على شكل الجدول التالي. عندك السيستيم يكون إيزولي بمعنى ما كيتبادلش الماتير، شونج دو ماتير، وعندك هنا شونج دو انرجي، ناقص يعني ما كيتبادل هذا لا هذا. ثم فيرمي ما كيتبادلش المادة ولكن كيتبادل الانرجي. ثم اوفيرت هو العكس ديال ايزولي، كيتبادلهم بجوج. اذا السيستيم اون اكيليبر. غير دابا ديسكريبسيون ديال السيستيم. اون بوزوان دو فاريابل ديتا. عندك فاريابل ديتا هما بي في تي و بي في تي ام ان ار. المهم عندنا مجموعة ديال المتغيرات، وهاد المتغيرات كينقسموا الى جوج ديال الاصناف. الصنف الاول هي اكستنسيف، وهي هذا النوع كيتعلق بكمية المادة وهي قابلة للجمع. بحال قلت دابا كاس فيه نص لتر زائد كاس فيه نص لتر عطيونا كاس فيه لتر، يعني نص لتر زائد نص لتر، قابلة للجمع وكتعلق بكمية المادة. ولكن إلا جمعتيهم غيعطيوك انتونسيف الثاني. و انتونسيف فاريابل اللي هو انتونسيف وهو انديبوندون دو لا كونتيتي دو ماتير، اي ما عندوش حتى شي علاقه بكونتيتي دو ماتير و كونتيتي دو ماتير. لا تمبيراتور مثلا عندنا لا تمبيراتور ولا بريسيون و لا دونسيتي. مثلا دابا التمبيراتور عندك واحد فيه 25 درجه وواحد فيه 25 درجه، اذا خلطتيهم غيعطيوك واحد فيه 25 درجه، ما يعطيكش 50 درجه مثلا، يعني غير قابل للجمع. اذا نتمنى تكون الفكره وصلت. ثم عندك فونكسيون ديتا اللي معروفه حنا عندنا في الغاز بارفي هي بي في ايكال ان ار تي. بي في ايكال ان ار تي، بي بريسيون بالباسكال، ار وعندك ار هي الثابته ديال الغاز بارفي، و ان ار تي. اذا
اول حاجه عندك بي دو بوان دو في تي، يعني هي مرتبطه بفي و تي، وبالنسبه لفي مرتبطه بي و تي، بالنسبه لتي مرتبطه بي و في. واخا لوا دو غاسباخ فيها هو بي في ايكال تي، والتمبيراتور طبعا بالكلفن، و اغ هي كونستانت، و ان بالمور. اذا دابا ناخدو درت لنا واحد المثال هنا، جات ليك عندك دابا واحد الكاس ولا انبوب، وعندك واحد بيستون اللي كنضغطو بها. المهم عندك في هذه الحالة البدئية عندك بي اي في اي ايكال انر تي اي. المهم عندك واحد في اي هو قد هكا، وعندك واحد بي اي هو واحد الضغط، وعندك واحد تي اي هي واحد الطومبيراتور. ثم قمنا بهاد البيستون جبناه الفوق، اذا الحجم زاد، اذا في انيسيال صغر من في فينال، والضغط غينقص لان الفوليوم والضغط هما متعاكسين، الا تزاد واحد كينقص الاخر. وعندك التمبيراتور انيسيال صغر من التمبيراتور فينال، اذا انر كتساوي بي فينال في فينال سور تي فينال. كتاخدها من هنا، هاد انر تحول تي لهاد الشيء بي فينال في فينال سور تي فينال. اي ان ار كتساوي بي انيسيال في انيسيال سور تي انيسيال، هادي هي نفسها كتحول هادي لهنا. دونك بي انيسيال في انيسيال سور بي فينال في فينال كتساوي تي انيسيال سور بي تي اف انيسيال. كنشدو هادي هادي كنقسموها على هادي، لكن اول حاجه كنرجعوها، يعني كترجع بحال هكا. المهم كتشد هادي دابا كتقسمها على هادي، كتعطيك بي انيسيال سور بي فينال في انيسيال سور في فينال، ان ار مع ان ار نسبليفيو بهم فايك تي انيسيال سور تي فينال. ولكن بروميير لوا دو تيرموديناميك، يعني القانون الاول ماشي مبدا، كاين فرق بين برانسيب و لوا. اذا كيو كتساوي سي دي تي في ان، هذه هي كيو الشالور كتساوي ان سي دي تي. سي كتكون اما سي بي اما سي في على حسب شكون فيهم الكونستانت. وعندنا هنا بي كاين فيها كتضمن في و تي، يعني متعلقه بفي و تي اللي كتساوي لنا ان تي سور في. دابا كتشد فهاد فونكسيون دو غاز بارفي، كتشد هاد في تحولها لهنا تولي بي تساوي ان تي سور في. وهكذا بالنسبه لجميع هاد المتغيرات بي و في و تي. ثلاث المتغيرات اللي عندنا هما الفونكسيون ديالهم ديتا، وهادو سي اون فونكسيون ديتا، يعني دو بون كو دو الحالة الأولى والحالة الأخيرة، مفيهاش الحالة اللي بيناتهم، حيت هما فونكسيون ديتا. وعندنا إيكوازيون ديتا هي معادلة الحالة باش ديال بي في تي إيكالا زيرو يكافي أن بي في موان إنرتي كتساوي زيرو، يعني ديك إنرتي بي في إيكال إنرتي كتحول إنرتي هاد جي ديال بي في موان إنرتي كتساوي زيرو. دابا ندوزو للديريف بارسيال. بالنسبة للديريف بارسيال اف اكس اي، عندك واحد الدالة اف اكس اي، فإن دي دو اف ديفيرونسيال ديالها كيساوي دو رون اف سور دو اكس ديال اكس إيكغيك كونستانت زائد دو رون اف سور دو رون إيكغيك اكس كونستانت ديال إيكغيك. و هادي مشتقة جزئية الأولى بالنسبة لإكس، هادي مشتقة جزئية بالنسبة لإيكغيك. الديفيرونسيال هادي دابا بغينا نقولو أنها سيتيون ديفيرونسيال توتال إكزاكت، فخاص هاد الأولى اشتقيتها مثلا تعطينا ام، هادي كتساوي ام، وهاد الاخرى نعوضو هادي كتساوي ام، وهاد الاخرى كتساوي ام. الا اشتقينا هاد ام بالنسبه ل y كيف مشتقه بالنسبه ل x، غنعاودو نشتقوها بالنسبه ل y ماشي بالنسبه ل x، وتعطينا واحد خاصها تعطينا الاشتقاق ديال هاد n بالنسبه ل x ماشي بالنسبه ل y.
إلا عطاتو لينا كانوا متساويين فهادي سي اون ديفيرونسيال توتال اكزاكت و اف ديالها سي اون فونكسيون ديتا.